अब मैं फ़ज़ीलतुल शेख बक़ियतुस सलफ़ हमारी जमात का सरमाया उनके ख़िताब से कबल तिलावत कुरान मजीद के लिए दावत देता हूँ। मोहतरम जनाब कारी अब्दुर्रहमान आबिद साहब हाफ़िज़हुल्लाह ताला। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइज़ क़ाल इब्राहीम रब्बि जअल हाज़ल बलद आमिना वजनुबनी वबनिय अन नअबुदल अस्नाम। रब्बि इन्नहुन्ना अضللن كثيرا من الناس ربي إنهن أضللن كثيرا من الناس تهوي إليهم وارزقهم بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم ربي جعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. ربي إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة
ربنا ليقيم الصلاة فاجعل أفئدة من الناس فمن تبعني فإنه مني ربنا ليقيم الصلاة فاجعل أفئدة من الناس وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي ولوالدي
والدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر. إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.